سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على النبي. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تؤملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين يدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا وأعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نعوذ بك منك هنا. اللهم إنا نعوذ بك منك هنا ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك منك هنا ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك منك هنا ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من كل الأوبئة والأمراض. اللهم إنا نعوذ بك من كل الأوبئة والأمراض. اللهم إنا نعوذ بك من كل الأوبئة والأمراض. أنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
برحمتك